وشريعة الإسلام صالحة لكل زمان ومكان إلى أن تقوم الساعة. لا تقارن بين شريعة الله وشرائع البشر، فالفرق بين شريعة الله وشريعة البشر كالفرق بين الله وخلقه. دين يصلح لكل زمان ومكان أيا كان شكل الحياة. فمنهج السلف صالح لكل زمان ومكان كالفرق بين الله وخلقه. أغلب أحكام البشر اللي عاشوا من مئات السنين انتهت صلاحيتها بوقتنا الحالي، تماما مثل ما أحكامنا الحالية ممكن تنتهي صلاحيتها بالمستقبل. هذا الشيء طبيعي، لأنه نحن البشر لا نعلم بالغيب ولا عندنا معرفة مطلقة، بعكس الآلهة وخاصة إله الإسلامي. من مواصفاته أنه كلي المعرفة، كلي الحكمة والذكاء والخير وكلي المواصفات، مما يعني أنه أحكامه لا يجب أن تنتهي صلاحيتها. لو عنا أحكام مصدرها كيان يعلم الماضي الحاضر والمستقبل ولا يوجد حدود لذكائه وحكمته وخيره وإلى آخره، هذا يعني أن تلك الأحكام يجب أن تنطبق في كل زمان ومكان. صح؟ صح. خلونا نبدأ. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. المفهوم الإسلامي أن خالق الكون كتب القرآن وآياته وأحكامه وتكفل بحمايتهم، وبنفس الوقت أمر البشر أنه يطبقوا هاي الأحكام بشكل دائم، واللي ما بيطبق هاي الأحكام بيكون كافر. الآية اللي بتقول ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، وبآيات أخرى فأولئك هم الفاسقون والظالمون وإلى آخره. ولكن الصورة واضحة، إله الكون بده إيانا نطبق أحكام هذا القرآن بشكل دائم. لهيك بنشوف الإخوة المسلمين بوقتنا الحالي بيكرروا عبارة القرآن صالح لكل زمان ومكان، العبارة اللي أنا نفسها كنت كررها لما كنت مؤمن بهذا الدين، ولكني أجبرت على تغيير رأيي من بعد ما قرأت القرآن. أولا يعني نحن لا ننكر شيء اسمه الجهاد. الجهاد يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ Yes please. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. القرآن مليء بالآيات اللي بتحفز المسلمين على الجهاد والموت في سبيل الله. والجهاد بالإسلام هو مو شيء مستحب أو مرغوب فيه أو سنة، الجهاد هو فرض بالإسلام، فرض لكل زمان ومكان. انت بتبقى فرحان انك بتعلم ابنك القرآن وده شيء جميل، لكن زي ما بتعلمه القرآن تعلمه السيرة والغزوات، يوم الولد يطلع ايه؟ يطلع قوي، يطلع محب للجهاد في سبيل الله، لان احنا أمة الجهاد. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هاجر من مكة راح المدينة، ما قعدش في المدينة يصيف ولا يريح ولا خلاص بقى 13 سنة في مكة، لا، على طول غزوة بدر سنة 2، أحد سنة 3، كل سنة على الأقل غزوة ولا غزوتين 3 وهكذا. فإحنا أمة الجهاد. ولكن أمة الجهاد ما بتقدر تطبق شرع الله أو أحكام القرآن وتجاهد بوقتنا الحالي، لأنه الجهاد انتهت صلاحيته، الجهاد تم إلغائه، والإلغاء ما أجى من القرآن أو من السنة، الإلغاء أجى من أحكام بشرية، البشر والمعاهدات والمواثيق الدولية على أنه ممنوع أي دولة أو جماعة تعلن حرب على أي دولة أخرى أو جماعة أخرى لأسباب عقائدية أو دينية. هذا شيء محرم، وأي حدا بيعمل هذا الشيء الكرة الأرضية كلها مجبورة تحاربه. فالموضوع انتهى. من أشهر الترقيعات هو أنه بعض الدعاة أنكروا وجود الجهاد بالإسلام بشكل كامل، واعتبروا أنه الإسلام هو دين دفاعي، الجهاد هو جهاد الدفاع عن النفس فقط. الإسلام بيتكلم عن معركة، وشرط المعركة في الإسلام إن المسلم ما يكونش معتدي، عشان نكون واضحين، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم وقال ولا تعتدوا. إذا المعارك في الإسلام لا تبرر إلا بالعدوان. هي النسخة الكيوت من الترقيع، والغريب إنه الدكتور عبد الله رشدي نسي يخبر المشاهدين إنه آية ولا تعتدوا هي ملغية، آية منسوخة بما يسمى بآيات السيف. ولا تعتدوا نزلت بفترة صلح الحديبية لما كان محمد ما عنده جيش ولا قوة ولا سلاح، ومجبر على أنه يعمل عهود مع الكفار أو المشركين. والآيات بهديك الفترة كانت آيات دفاعية، ولكن لما محمد اكتسب ما يكفي من الجيش والقوة والسلاح بلش يغير رأيه، بلشت الآيات تتغير، وقرر يهاجم الكفار ويلغي العهود اللي بيناتهم. تفاصيل بسيطة طبعا الدكتور ما انتبه عليها. يمكن بنقرأ أول آية بسورة براءة أو سورة التوبة بتقول براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتهم من المشركين
الله عم يبرئ نفسه والرسول من العهود مع المشركين، عهود عدم القتال أو الاقتتال ما بينهم، لأنه صار عنده القوة الكافية أنه يقاتلهم. ولكن الرسول ما التفت عليهم وبلش ذبح فورا، لا، أعطاهم المهلة. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. طيب شو يلي بيصير بعد مهلة 4 أشهر؟ فإذا انسلخت الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فاخلوا سبيلهم إن الله طبعا غفور رحيم. ولكن إن لم يتوبوا، بمعنى آخر لم يسلموا ولم يقيموا الصلاة ويأتوا الزكاة، فالقتل. وقوله فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم أي من الأرض، وهذا عام، يعني وين ما بتلاقوهم بأي مكان قتل المشركين فورا. وقوله وخذوهم أي وأسروهم إن شئتم قتلا وإن شئتم أسرا. وقوله واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد أي لا تكتفوا بمجرد وجدانكم لهم، بل اقصدوهم بالحصار في معاقلهم وحصونهم والرصد في طريقهم ومسالكهم حتى تضيقوا عليهم الواسع وتضطروهم إلى القتل أو الإسلام، يعني إما الإسلام أو القتل. ولهذا قال فإن تابوا وأقاموا الصلاة. تفاصيل بسيطة مرة ثانية ما حاب يوجع لكم راسكم فيها الدكتور، وهي لا تغير أي شيء يعني طبعا. هذا كان الترقيع الكيوت. وأما الترقيع الداعشي فهو أنه الجهاد لم يعطل، ولكن ما عندنا خلافة إسلامية بوقتنا الحالي، ولما ما بيكون في خلافة إسلامية من الطبيعي أن لا يكون هناك جهاد. جهاد المهاجمة ما في شك أنه الآن مهم ممكن، حتى يأتي الله عز وجل بأمة واعية تستعد إيمانيا ونفسيا ثم عسكريا. والحقيقة هذا هو الحلم تبع المجموعات الإسلامية المتعصبة الإرهابية والأحزاب السلفية بشكل عام، حلمهم أنهم يعملوا خلافة إسلامية جديدة ويرجعوا يفعلوا الجهاد من أول وجديد. ولكن وللأسف حتى ولو حصل هذا الشيء يبقى المفهوم بحد ذاته منتهي الصلاحية، وهذا الشيء بيبين معنا لما بنقرأ الآيات اللي بتتكلم عن تفاصيل الجهاد. على سبيل المثال في عنا آية بتحفز المسلمين على القتال، بتقول الآية تتكلم مع المجاهدين وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبون 200 وإن يكن منكم 100 يغلبون 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. هي الآية مو بس لا تصلح لكل زمان ومكان، هي الآية لم تصلح لزمانها حتى، لأنه بعكس ما كان متوقع كاتب القرآن اتضح أن الكفار قوم يفقهون، وال20 مسلم اندبحوا على ايد ال200 وال100 على ايد ال1000، مع أن الله كان معهم يفترض وهو اللي أمرهم يقاتلوا بهي الطريقة، ولكن ماتوا واندبحوا. فانجبر كاتب القرآن يأتي بأرقام جديدة، فنسخت بالآية اللي بتقول الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. الله ما كان عرفان من قبل، انجبر ينتظر ويشوف أول، بعدين اتضح معه. فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبون 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبون 2000 بإذن الله. فإن كان عندنا فعلا خلافة إسلامية بوقتنا الحالي وتم تفعيل الجهاد، كيف المجاهدين بدهم يطبقوا هي الأحكام؟ مفهوم 100 يغلبون 200 وال1000 يغلبون 2000. الحروب بوقتنا الحالي هي دبابات، طيارات، صواريخ، درونز، فيروسات، وحتى ممكن تتطور أكثر بالمستقبل القادم. كيف بدهم يطبقوا هي الأحكام؟ ولكن الواضح أنه كاتب القرآن ما كان عنده معرفة بالمستقبل. هو ولد بمجتمع الناس بتتحارب بالسيوف والرماح والخناجر، ومن مئات السنين من قبله البشر تتحارب بنفس الطريقة، فتوقع أن المستقبل أيضا سيكون كذلك. ومنشوف هذا الشيء واضح بآيات كثيرة بالقرآن. على سبيل المثال الآية اللي بتقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. طبعا المرقعين بيروحوا على كلمة القوة، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، يفهم منها أي نوع من أنواع السلاح، وهذا الشيء صحيح، لكن مو هون المشكلة بالكلمة اللي بعدها ومن رباط الخيل. لو كانت مو موجودة هي الكلمة، فقط كلمة قوة، كان فعلا الآية يفهم منها أي نوع من أنواع السلاح. ولكن إضافة ومن رباط الخيل تعطينا صورة واضحة عن الخلفية والحدود الفكرية لكاتب القرآن، وخاصة موضوع الخيل، لأنه كاتب القرآن واضح كمان أنه كان مفكر الأحصنة والحمير والبغال هي أشياء البشر رح يستخدموها دائما للتنقل من مكان لآخر، والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. هل هذا الكلام فعلا يبدو أنه مكتوب على يد كيان يعلم المستقبل؟ كيان يعلم أنه الإنسان رح يخترع الدراجة والمحرك والسيارة والطيارة وممكن أشياء متطورة أكثر قريبا؟ ولا يبدو على أنه مكتوب على أيدي بشر عاشوا بفترة كانت فعلا الحمير والبغال والأحصنة هي للركب وللزينة، وتوقع أن المستقبل سيكون أيضا كذلك؟ لكن السؤال هون بيصير أخوتي أصحاب الدولة الإسلامية والمجاهدين، كيف بدكم ترهبوا عدو الله وعدوكم لما بتجمعوا السيوف والأحصنة والبغال والحمير لتركبوها وتتنقلوا؟ كيف كنتوا ترهبوهم وهن جايين عليكم بالطيارات والمدمرات والراجمات والدرونز؟ كيف؟ واضح إنه هي الآيات منتهية الصلاحية ولا يمكن تطبيقها بكل زمان ومكان، والمجاهدين حابين يطبقوا هي الأحكام بحذافيرها. خليني أذكركم بشغلة صغيرة،
من 1500 سنة لما كانت الحرب سيف ضد سيف، المسلمين ما قدروا ينتصروا مع أنه الله هو أمرهم، لذلك انجبر يغير الأرقام ويجيب لهم أرقام جديدة. اليوم انتم حربكم سيف ضد أسلحة متطورة، فجود لك. ما عندي أي شك بقلبي أنه كتير من المسلمين هن الناس جيدين وعندهم تقبل للغير وبيعاملوهم بطريقة جيدة جدا، ولكن هذا الشيء ما له علاقة بالإسلام، هذا الشيء له علاقة بأخلاقهم الشخصية. الإسلام لا يستحي بعدم تقبله للغير وشتمه وإهانته للغير. ما رح نقرأ عشرات الآيات، خلونا نقرأ مثال واحد فقط. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون هو أي حدا غير المسلم. الغير مسلم المؤمن بغير إله الإسلام هو مشرك. إنما المشركون نجس فلا يقربون المسجد الحرام بعد عامهم هذا. يعني ما بعرف كيف المسلمين بدهم يطبقوا هاي الآية بوقتنا الحالي، كيف بدهم يتعاملوا مع غير المسلمين على أنهم أنجاس مثل ما بيوصفهم القرآن. بالوقت الحالي عنا اندماج، مجبورين يشتغلوا معهم أو يعيشوا ويسكنوا معهم أو يتزوجوا منهم أحيانا، لكن القرآن بيوصفهم بالأنجاس. طبعا مرقعين أسعفوا الموضوع من عشرات السنين، مو من جديد. نجاسة الروح والنفس والعقل والفكر وأما قول الله تبارك وتعالى إنما المشركون نجس، فهنا هذه النجاسة المعنوية، أي قلوبهم نجسة، قلوبهم وليست أجسادهم. ولكن وللأسف الآية واضحة، المشركين الغير مسلمين أنجاس وما لازم يقربوا على المكان المقدس. ولكن مو هي المشكلة الوحيدة، المشكلة بالحكم أو الفريضة اللي إجت بسبب هاي الآية. الفريضة منتهية الصلاحية اللي هي الجزية. سبب فرض الجزية هو أن الكعبة كما هو معلوم ليست للمسلمين. الكعبة كانت مركز عبادة لكثير من الديانات والمعتقدات والجماعات قبل الإسلام، وبسبب أنه كتير ناس بتيجي على هاي المنطقة لأنها مقدسة بالنسبة لهم، طبعا ازدهرت التجارة بمكة. ولكن لما محمد انتصر وسيطر على المنطقة، قرر أنه ما حدا يفوت على مكة أو يصلي بالكعبة إلا المسلمين فقط. وهذا القرار الحكيم طبعا ضرب التجارة والناس بلشت تشتكي. الآية اللي بتقول يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربون المسجد الحرام بعد عامهم هذا، تكمل وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. يعني إذا خفتوا من ضعف التجارة وقلة المال فلا تخافوا، الله رح يغنيكم من مكان آخر. من وين هو المكان الآخر هاد؟ منتابع الآية اللي بعدها لحتى نعرف، اللي بتقول قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. فهلأ لما بنرجع لتفسير فإن خفتم عيلة بتصير الصورة واضحة، وذلك أن الناس قالوا لتنقطعن عنا الأسواق وتهلكن التجارة وليذهبن ما كنا نصيب فيه من المرافق، فنزلت وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله، أي أن هذا عوض ما تخوفتم من قطع تلك الأسواق، فعوضهم الله بما قطع عنهم من أمر الشرك، فأعطاهم من أعناق أهل الكتاب من الجزية. والجزية لمن لا يعلم هي ما يدفعه أهل الذمة المشركين أو الغير مسلمين المقيمين في بلاد الإسلام لعصمة أموالهم وعيالهم ودمائهم من المسلمين. فمن بعد هذا القرار الحكيم، محمد شاف انه التجارة انضربت، فالتفت على أهل الذمة أو المشركين اللي ساكنين معه وقال لهم عندكم الخيارات الآتية، إما أن تسلموا، أو طبعا لا إكراه في الدين، ما فينا نجبركم على الإسلام، أو إذا ما بدكم تسلموا بدكم تضلوا على دينكم تدفعوا الجزية وأنتم صاغرون وأنتم مذلولون، أو إذا ما بدكم لا تسلموا ولا تدفعوا الجزية تقتلون. فالسؤال الآن، كيف الإخوة المسلمين بدهم يطبقوا هاي الأحكام بوقتنا الحالي؟ عمليا هن عم يطبقوا نص هاي الأحكام. أول نص اللي هو عدم السماح للغير مسلمين من الدخول إلى مكة. نحن اليوم بال2020 في عنا مدينة مكتوب عليها Muslims only، لأنه على ما يبدو إله الكون تنجرح مشاعره إذا واحد مو مآمن فيه فات على هاي المدينة. ولكن الحكم الآخر اللي هو أهم، اللي هو فرض بالإسلام، الجزية، ملغى، لاغينه، مو المسلمين اللي لغوه. حقوق الإنسان الدولية هي اللي لغته. ممنوع المواطن يتعامل على أنه نجس، وممنوع يتأخذ منه الجزية عن يد وهو صاغر. والدول الإسلامية وقعت على هاي المعاهدات الدولية وانجبرت تلغي هاي الأمور، ولكن بنفس الوقت محافظين إنه ما حدا يفوت على مكة إذا ما كان مسلم. هذا موقف مضحك. هذا بذكرني بأصدقائي المقربين المسلمين يلي بيشربوا الخمر وبيمارسوا الجنس ولكن ما بيحط الخنزير بتمه، وإذا بتسأله ليش ما عم تاكل خنزير بيقول لك لأنه محرم بالقرآن. نفس الشيء تماما. And there is a scientific thing that you eat pig and you behave like pig. وحكم تاني من أحكام القرآن يلي مو بس غير صالح لكل زمان ومكان، لم يكن صالح لزمانه حتى، هو المؤلفة قلوبهم للذين لا يعلمون. هن الناس يلي ما اقتنعوا بالإسلام ولا اقتنعوا بوجود الإله،
فمحمد بيغريهم بالمال لحتى يقتنعوا. الآية بتقول إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم فريضة من الله. هاي الفريضة ما كانت صالحة على وقت محمد حتى، ومن بعد وفاة محمد الخلفاء مثل أبو بكر وعمر أخذوا هذا الحكم اللي هو إلهي وفريضة ورموه على جنب من دون أي اهتمام لأنه غير صالح. هل يبقى هذا السهم إلى اليوم أو انتهى؟ المشهور من فعل عمر رضي الله تعالى عنه وهو ظاهر مذهب مالك رحمه الله إلى أنه انتهى هذا بإعزاز الله للدين، لكن جماهير أهل العلم يرون أنه لم يوجد ناسخ يمكن الاستدلال به ويعتمد عليه ويطمئن إليه القلب. هيك انتشر الإسلام بهداك الوقت. محمد لما كان يجي على ناس ضعفاء كان يعرض عليهم إما الإسلام أو الجزية لأنه لا إكراه في الدين أو القتل، ما في حلول أخرى. لكن لما كان يجي على ناس أقوياء وما بيقدر عليهم كان يغويهم بالمال لحتى يسلموا. لا نجبر أحدا على الدخول في الإسلام، لا إكراه في الدين أبدا، لا يكره أحد في الدين. فحنا لما نقاتل الكفار ما نقاتل عشان يدشون في الإسلام، ما نبيهم يدشون في الإسلام، ولكن نقاتلهم حتى يعبد الله وحده في الأرض، حتى يحكم شرع الله تبارك وتعالى. فإذا قالوا لنا هذول الكفار قالوا زين خلاص مو مشكلة، احنا بنقعد ندفع أجرة اللي هي الجزية، قلنا لهم قعدوا خليهم يقعدون يدفعون الجزية أجرة مقابل بقائهم في أرض الله وما يبون يعبدونه. وضحت؟ فما في شيء غصب. وكمان من الأحكام اللي انتهت صلاحيتها ولا يمكن تطبيقها بوقتنا الحالي الآية اللي بتقول حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم. شلون بدنا نطبق هي الأحكام بوقتنا الحالي؟ اليوم في عنا شيء اسمه ملحدين، وملحد ليس لديه مانع إلحادي من أن nope we can't say that on TV. الليستة تطول وتطول. القرآن مليء بالآيات والأحكام اللي انتهت صلاحيتها بشكل واضح. ما بدي أطول الفيديو بالأمثلة، لكن بشكل عام موضوع العبودية بالقرآن، القرآن ولا مرة حرم العبودية. لما بيتكلم عنه بيقول العبد بالعبد والحر بالحر وأمة مؤمنة خير من كافرة، وملك اليمين مذكور بالقرآن بأكثر من مكان. العبودية كانت موجودة قبل الإسلام، القرآن إجا بس عملها بعض القوانين لكن ولا بنص واحد حرمها. لو كان القرآن فعلا مكتوب على إيد كيان يعلم الغيب وكلي الرحمة كان المرة الوحيدة اللي حكى فيها عن العبودية قال ممنوع أي إنسان يستعبد أخوه الآخر من دون أي نقاش من دون أي تدريج فورا. ولكن لا، الإسلام حلل هذا الموضوع وعطانا بعض القوانين للتعامل معه أيضا. ناهيكم عن الأحوال الاجتماعية اللي أبطلتها الدول الإسلامية نفسها، مثل قانون النساء قرن في بيوتكن ولا تبرج الجاهلية الأولى. هذا تم لغيه، النساء بتطلع بتشتغل وبتدرس وبتصير دكاترة ومحاميين. ولا مفهوم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. ناهيك عن الحدود، قطع اليد ورجم الزاني المحصن وجلد الزاني الغير محصن، هاي الأشياء كلها عم تلتغى لأن فعلا انتهت الصلاحية تبعها. ولكن المثال الأخير اللي حابب أعيده لأني بكرره كتير بالقناة لكن بلاقيه مهم جدا هو زواج الأطفال وممارسة الجنس مع الأطفال، الشيء اللي ما في نقاش بانتهاء صلاحيته. عنا آية بالقرآن بتقول يا أيها الذين آمنوا إن نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعدونها. ولكن عنا آية تانية بتشرح لنا شو هي عدة الأطفال. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. يقول تعالى مبينا لعدة الآيسة وهي التي انقطع عنها الحيض لكبرها أنها 3 أشهر، وكذا الصغار اللائي لم يبلغن سن الحيض أن عدتهن كعدة الآيسة 3 أشهر، ولهذا قال واللائي لم يحضن. طبعا مو غريب أبدا يكون في زواج وممارسة جنس مع أطفال بالقرآن، لما كاتب القرآن نفسه هو تزوج بنت عمرها 6 سنين لما كان عنده 54 سنة، وما تحمل نفسه ومارس معها الجنس وهي عمرها 9 سنين وهو بعمر جدة. فما غريب أبدا نلاقي الآيات مكتوبة بهي الطريقة. عقد النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة وهي بنت 6 سنين وبنى بها وهي بنت 9 سنين. قال الله سبحانه وتعالى واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، أي أن هذا يجوز للائي لم يحضن أن يتزوجن، فعليه يجوز العقد على الصغيرة. أما التمكين من البناء فإذا كانت تتحمل البناء بني بها ولم تبلغ تلك السن التي وضعها القانون الباطل، وهو الوصول بالبنت إلى 18 عاما حتى تتزوج. ولكن الغريب أنه إخوتي المرقعين دعاة الإسلام، هل أنتم فعلا بترضوا تطبقوا هذا الشرع اللي هو بالقرآن وبالسنة؟ هل بترضوا يفوت عجوز رجل ختيار على بيتكم يتزوج بنتك وضناك اللي عمرها 6 سنين وياخدها على البيت وانت بتعرف انه دا يمارس الجنس معها؟ هل بترضوا بهذا الشيء؟ انا وانتو وهن كله بيعرف انه لا، ما حدا بيرضى، لكن مجبرين انه يعضوا على الوجع ويقولوا صالح لكل زمان ومكان، مجبرين على هذا الشيء. يعني تبقى مثلا
كم سنه يعني؟ 10 سنين، 9 سنين، 8 سنين؟ لم يتحدد سن. الحقيقه لم يتحدد سن للزواج. لا الشريعه الاسلاميه كلها، هات لي حد يقول لي اتحدد سن بيوم، بسنه، ب10، ب15، ب20. ده انت على كده بقى، ده انت ممكن وهي لسه طفله بقى شهر او شهرين بقى، ان شاء الله حتى يوم، ان شاء الله يوم. وبيلعبوا معنا لعبه لكي تطيق الجماع، لانه بالقران ما في عمر للزواج، الزواج امتى ما كان العقد الشرعي، ولكن تطيق الجماع منه ما بيقدر يمارس الجنس معها وهي عمرها 6 سنين الا اذا كان جسمها صالح لهذا الشيء. الاسلام بيقرر امتى البنت صالحه للجنس بحسب جسمها، بتصير صالحه طالما تطيق الجماع. ولكن مو هون حتى ولو كان عمرها 14 او 15، مين بيرضى يزوج بنته بهذا العمر اللي هو لازم يكون عم تدرس او عم تفكر او عم ترسم او عم تلعب؟ مين بيرضى يزوجها لرجل عجوز ويرميها ببيت على انها زوجه وينطبق عليها احكام الزوجه بالاسلام؟ فيكم تضحكوا على الغير بس لا تضحكوا على حالكم. بالنهايه قراءة هي النصوص واستيعاب هي الأمور بيأرجينا بشكل واضح ليش المرقعين مجبورين يرقعوا وليش المتعصبين بيكرهوا الجميع. موضوع واضح جدا. صديقي المسلم، دينك هو مثل أي فكرة صناعة بشرية عبر التاريخ وصلت لمرحلة انتهت صلاحيتها. ما في أي شيء بنصوصك الدينية بيدل على أنه مكتوب على يد كيان يعلم المستقبل أو كلية الخير أو كلية العدل حتى، ولا أي شيء. كل الآيات تصرخ بأن صناعة بشرية على أيدي ناس عاشت من 1500 سنة بالصحراء، أحكام هن ما كانوا بيعرفوا أنه حتنتهي أو تخلص صلاحيتها، وبنفس الوقت بيقول لك ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ولك يا صديقي المسلم أن تتخيل أني أنا حاقد وجاحد وكاره للدين ومدعوم ماسونيا ومصدوم عاطفيا وهي الأشياء، ولكن بالنهاية الخيارات الوحيدة المتاحة اللي أنت مجبور تختار منها هي خيارات التالي. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. إما أن هذا الإله فعلا كتب هذه النصوص لتتماشى حصرا مع زمانها، شيء اللي بيعني أن القرآن ليس صالح لكل زمان ومكان، صالح لزمانه فقط، واليوم لازم ما ناخده على محمل الجدية ونعامله فقط ككتاب تاريخ. أو أن هذا الإله فعلا كتب هذه النصوص ولم يتوقع أن تنتهي صلاحيتها، مما يعني أن هذا الإله ليس كلي المعرفة، وهذا يتناقض بشكل واضح مع مواصفاته. أو أن نقول أن هذا الإله فعلا هو موجود وكتب هذه النصوص ويعلم أنها ستنتهي صلاحيتها يوم من الأيام، ولكنه أراد ذلك، هو هيك بده. وهذا الطرح بيتناقض مع مفهوم العقل. ليش لحتى الله يعمل هي النصوص بهي الطريقة ويعطينا عقل قابل للتطور والمعرفة وتغيير الأخلاق واستيعاب أن هذه النصوص فعلا لا تتماشى مع الأخلاق؟ شغلتين ما بيجتمعوا مع بعض، كلام غير منطقي، في تضارب بالموضوع. أو الخيار الأخير وهو قول أن إله بهذه المواصفات وبنفس الوقت يكتب نصوص تنتهي صلاحيتها هو إله لا يمكن الوجود، فيه تناقض، مما يعني أنه هي النصوص هي فقط صناعة بشرية، كتابة ناس ما كان عندهم أي معارف مميزة. أعتقد أنكم بتعرفوا شو هو الموقف تبعي، ومثل العادة بتمنى ما تشاركوا هذا الفيديو إذا كنتوا عايشين بمجتمعات متعصبة، لأنه هذا الفيديو ممكن يكون له تأثيرات سلبية جدا على حياتكم الاجتماعية أو العائلية، فكونوا حذرين بالمشاركة. فيكم تعملوا لايك للفيديو، فيكم تكتبوا تعليق باسم وهمي، ولكن المشاركة قد يكون لها تأثيرات سلبية. بحب ركز على هذا الموضوع لأنه فعلا له تأثيرات سلبية، لا تنسوا هذا الشيء. والأهم أنه تحبوا بقلبكم بس تفكروا بعقلكم. Peace.